المهم في يوم كنت قاعدة عندهم والعيلة كلها كانت متجمعة، وحماتي قالت لي اعمل لهم قهوة على الرغم من ان في 60 واحد غيري، بس هي اختارتني انا. قمت صراحة مقريفة جدا، وعمايل القهوة دي محتاجة مزاج رايق، فطبعا طلعت معايا خفيفة اليوم ده. فلما قدمتها كلهم شربوا القهوة وهم ساكتين ما عدا اخو جوزي، رد وقال لي القهوة خفيفة يا نادية. فرديت وقلت له بصيغة هزار طبعا عشان ما حدش ياخد باله، والله اللي مش عاجبه ممكن يوم يعمل لنفسه، وضحكت عشان ألطف الأمور. قال لي بس احنا متعودين نشربها من ايديكي. فعشان ما احرجوش قلت له خلاص هعمل لكم واحدة تانية حالا. وقمت فعلا عشان اعمل واحدة تانية، وكانت خلاص على وشك انها تستوي. لقيت حماتي دخلت عليا وقالت لي روحي يا نادية انا اللي هعمل القهوة. قلت لها انا خلاص قربت اخلص يا ماما. قالت لي لا ولادي عاوزيني انا اللي اعملها. قلت لها طيب والقهوة دي اكبها يعني؟ ردت عليا بطريقة حادة وجافة وقالت لي اللي تشوفيه بقى. ففعلا اخدت الكنكة للحوض وكبتها ومشيت، وطبعا حسيت انها زعلت، وانا زعلت صراحة اني زعلت